دابا حنا مولفين كنلعبوا شويه، كنقصروا شوية مع الغريم التقليدي، الجزائر، شي مرة فرنسا، شي مرة اسبانيا، بعض المرات مصر، بلجيكا، تنتخاصموا معاهم مرة مره. اما السنغال ودي راه صرخة نمله. الناس اللي تفرجت في الفيلم ديال صرخة نملة غتفهمني علاش داوي. من ورا ال finale راك شفتوا شنو طرا، الشغب ما نعاودوش نهضروا فيه. المهم الناس تشدات، 18 مشجع مشدودين، تحكموا حكم مخفف جدا ما بين 3 شهور وعام. ناض سيدي قال لك السوشيال ميديا في السنغال تي boycotter les produits ديال المغرب، ياك؟ الرئيس ديال الدوله، باش نعرفوا راه officiel داكشي، الرئيس ديال الدولة تيجبدنا، تيقول لك هادشي راه فات الحدود ديال السياسة ديال الرياضه، هادشي راه ولا سياسه. الوزير الاول قال لك بغى عفو ملكي. وراه بزاف، وراعيو شويه، راعيو شويه، راعيو شويه، ولاد القارة ديالنا، راعيو شويه، راعيو.